Best Female Upcoming Star سابين. مساء الخير لك عبر Music Nation. ميرسي كثير، انا كثير بحب Music Nation. نحن كثير بنحبك سابين، مبروك لك جائزة افضل نجمة واعدة لهيدا العام. رأيك بالميراكس عموما واحساسك اكيد الليلة؟ رأيي بالميراكس اكيد يعني كثير بحب هالسهرة، خصوصا انه عم بيكرموا نجوم عم بيشتغلوا وبنتقدر، هذا شيء حلو. تحضيراتك المقبلة الجديدة بعد أكثر من hit قدمتيهم بآخر فترة، شو جديدك؟ عندي غنية خليجية كثير حلوة ومن كلمات وألحان أستاذ ياسر جلال وتوزيع أستاذ توني سابا. خبرينا شوي فستانك المتألقة اليوم، رح نشوفه شوي من تصميم مين أيضا؟ من المصمم الأزياء بسام نعمة، وميك اب صباح تيوان، وشعري توني إبراهيم. سهرة مميزة إلك سابين أكيد. ميرسي وإلكم كمان، تشاو.